عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صباح الخير حبيباتي، أهلا وسهلا بكم في يوم جديد، روتين جديد، فيديو جديد في الثلوج. هذه عاصفة الثلجية اللي بدات عندها دوك نص ساعة هو الثلج ينزل. شوفوا البنات دوك عندنا تقريبا سنتين أو أكثر، ممكن ملي كانت مريومة صغيرة مولودة يعني ما شفناش الثلج هنايا. الصراحة البرد كان البارح شديد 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 شديد، دليل انه الثلج حينزل. دائما قبل الثلج يجي برد شديد قارس، كنا في ناقص 4 وناقص 5 البارح. الايام اللي فاتت كان البرد بصح مش شديد. المهم راكم تشوفوا كيف راهو ينزل، شوفوا كيفاش دركا شويه الدنيا تتعمر بالثلج. نديروا مع بعض نشوفوا روتين اليوم في هذا البرد وهذه الثليجه والثلج الثلج. انا ما نحبش نمشي في الثلج، لكن من عشاق كي نكون في البيت نحب يعني نشوف الثلج كيما هكذا. يلا مريومه قول لهم اللايك. مريومه حابه تمد يدها راني نهرس فيها. يلا مريومه لايك. المهم هيا معنا البنات في هذا البرد وهذا الثلج نشوفوا واش راح نديروا روتيننا اليوم. ما تنسوناش من لايكاتكم، ويلا نقولوا بسم الله وصلوا على الحبيب محمد. اللهم صل وسلم وبارك وزد على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد. ويلا ندخلوا نشوفوا واش راح نديروا مع بعض. من المطبخ من الكوزينه البنات. الجو برد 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 طبعا، الجو ثلج. شوفوا العربيات كيف لي فواتور راهم ثلجوا. هذا كل في اقل يعني نص ساعه حاول هو يطيح، يعني ما شاء الله عاصفة الثلج. ممكن انا نشوفها اكثر من فيديو. المهم دركا كيما قلت لكم هذا المنظر ان شاء الله. ونروح نشوف واش راح نديروا مع بعض غراتان تاع بوم دو تاع بطاطا مع الكوسه مع الجريوات بالبيشاميل، وراح نديروا دبابيس تاع الفراخ محمره في الفرن ان شاء الله. ويلا ندخلوا نشوفوا كيفاش راح نديروا هاد الغراتان. اكله صحيه ويحبوها الاولاد بزاف بزاف. نحبوا ندخلوا لهم الخضار في كل يوم تقريبا. الخضار ضروريه جدا جدا، وعارفين معظم الاطفال ما يحبوش ياكلوا الخضار. نحبوهم كل مره ندير لهم طريقه نحبوهم فيها ان شاء الله. اول حاجه عملتها قشرت البطاطا، كان عندي غير هذه الصغيره لكن مليحه. بطاطا كيما هكا والكوسه او جريوات نحيت لها القشره. علاش؟ باش نضحك عليهم، يعني الاولاد ممكن كي يشوفوها جريوات خضراء، خصوصا هنا عندي النوعيه هذيك الخضراء الفاتحه والخضراء لونها الغامق، اذا شافوها ممكن ما ياكلوهاش. اذا عجلها لدا قشرتها. دوك اول حاجه نروح نسلقهم، يعني نسلق البطاطس والبطاطا ونزيد ننزل بالجريوات او الكوسه، وكي نسلقهم بعد نصفيهم. الدجاج تاعي الدبابيس تاع الدجاج شوفوا كيف انا نغسلهم غير بالملح والليمون، ما نحطش الخل بما انها اصلا فراخ بيضاء باش ما تتهرش مني. نغسلها مليح دوك نصفيها ونتبلها بتوابل الدجاج فقط والملح. ونحطها في الفرن وتجي هايله هايله. خليكم معنا ونكملوا مع بعض. يلا اللايك البنات، ما تبخلوش عليا كالعاده باش قناتنا تترفع ان شاء الله. قطعتها كما تشوفوا الكوسه او جريوات والبطاطس تاعي دوائر كيما هكذا، ما تكونش عريضه بزاف. الكوسه نخليها شويه عريضه بما انها هي يعني في الطياب، يعني ما تاخذش وقت كيما البطاطا. دوك نروح نتبل تاعي الدجاج. هنا البنات اليوم نديرها غير خفيفه تتبيله. عندي لي بيس بولي غوتي هذه تاع الدجاج المحمر، فيها كل شيء، يعني فيها الكركم الكمون كركم الكاري لا موطارد، فيها لوريي الفنوي الزعتر الملح، فيها بيموندو، فيها كل شيء، فلفل الحل يعني بابريكا، فيها كل شيء. يعني هذه الخلطه تاع الدجاج المحمر صراحه جربتها في العرضه كي جا خويا، جات بنينه، ننصحكم بها بزاف. انا شاريها من عند الهندي، تلقاوها عند العرب الكل. المهم دوك ندير لها تتبيله هذه في شويه زيت وشويه ماء والملح فقط، ونتبل بها الدبابيس تاعي. بعد ما ندير فيهم فتحات كيما هكذا، لا بما ان هادو دجاج او فراخ يعني بيضه ماهيش تاخذ وقت ان شاء الله. هكذا البنات كيما تشوفوا حطيت شويه زيت، غير التوابل هذوك تاع الفراخ المحمره، البهارات وشويه ملح وزيت. والدجاج تاعي شوفوا هادو الاوراق يعني صغار راني فتحتهم، طبعا هما حجمهم ماشي كبير بزاف. ودوك ندهنهم بهذا ونخليهم شويه باش يمتصوا شويه ديك التتبيله. قد ما تخليهم اي تتبيله، قد ما تخلي الفراخه واللحمه تاعك تتبل وتتشرب، قد ما تجي بنين ويجيو طريين ان شاء الله. نتبلهم ونغطيهم ونسلق دركا في البطاطا وفي الكوسه، ونروح نوجدوا الكراطه ونرجع كيفاش نحطهم في الفرن باذن الله ان شاء الله. دوك الجريوات الكوسه والبطاطس طلعتهم كي سلقتهم، فلفل اسود فقط، وطبعا ملحتهم نهرسهم لان الاولاد نخليه لهم كيما هكذا ممكن ما ياكلوش. ونضحك عليهم كيفاش كيما يقول لك المصري، اضحك عليهم اهرسهم كيما هكذا ان شاء الله باش ما يشوفوش انها يعني كوسه. لان الصراحه ممكن معظم الاولاد دوكا كي سلقت البطاطا تاعي والكوسه حطيت لهم غير شويه فلفل اسود كان فيهم الملح، ونهرسهم هكذا باش نضحك على الاولاد ما يلقاوهاش. يعني الكوسه هذيك نهرسها كيما هكذا لا فقط. نروح ندير البيشاميل تاعي. عندي الزبده، عندي شويه زبده عرب هنا، زبده بقري والزبده العاديه والفرينه نسحقوا البيشاميل.
ما نسحقوش الزيت فقط. طريقه البيشاميل راهي سهله بصح نعاود نشارككم ثاني. ولا حليب طبعا. ومن بعد كي نزيد بالبيشاميل نزيد نحط لها الجبن المبشور من الفوق. وصدقوني كغاطا مفيد جدا، فيه بروتين اللي هو الحليب والزبده والاجبان، وفيه الخضار وهكذا ولاد كلاو، يعني حاجه مفيده جدا مع هذوك الفراخ المحمره. وغدا متوازن وشويه سلطه، ممكن من غير سلطه بما اننا رانا في الشتاء. صراحه حنا في الشتاء ما ناكلش صلايط بزاف، لكن شويه خيار وشويه طماطم كيما هكذا ومخلل وفضل ونعمه من عند ربي. حطيت شويه زبده هذيك العاديه وشويه زبده عرب البقري وشويه فلفل اسود وسيح كيما هكذا. ودوك نزيد بالدقيق والفرينه وهكذا الفرينه. ومن بعد نزيد نضيف الحليب. وطبعا كنشوفوا المضرب اليدوي احسن حاجه باش ما يديرلكش ما يتكعبلكش يعني، وما يديرلكش لي غرومو كيما هكذا فقط. ونزيد الحليب تدريجيا ونبقى نقلب. والقوام اللي انت تحبيه نديرو ما خفيف ما ثقيل بزاف. قلبي كيما هكذا لا طبعا على نار هاديه، ما تقويش النار وتقلبي تقلبي تقلبي حتى توصلي القوام اللي انت حابه توصل له ان شاء الله. هذا هو القوام تاع البيشاميل البنات اللي وصلت له كما راكم تشوفوا، ما يكونش ثقيل بزاف وما يكونش يعني خفيف. هذا هو يكون ماسك نفسه طبعا. ودوك نزيد عليه هذاك البيوري درتها تاع بوم دو تير البطاطس مع الكوسه ان شاء الله. وهكذا البنات البيشاميل تاعي نزلت به وغطيت به هذاك الكراتان كامل البطاطس تاعي والكوسه. والان حبايبي طبعا هذه اضافه فقط مش ضروري، ممكن تديري زوج عظمات صفر بيض او بيضه كامله وتدهنيها باش دير هذاك اللون الذهبي. اذا ما عندكش الجبن انا مش حنحط البيض، انا راح نحط فقط الجبن المبشور كما تشوفوا. هذا الايمونتال اي جبنه عندك الموزاريلا صراحه يجي احسن، عندك المبشور الثاني بنين يجي مليح في لي غراتان، راهو خاص بلي غراتان راهو فوندون هذا يتباع في كارفور شي غالي. هذا كامل دوك نرش عليه فقط ماشي كبير، هذا الكميه واحد 100 غرام فقط يكفيك. البلا تاعي او المول هذا راهو شويه كبير ما شاء الله. طبعا انت ديري حسب الافراد نتاعك، انا ما راحش ناكلو كامل لكن درتو باش يبقى غدا وعشاء. الصراحه احيانا يعني الواحد ما يقعدش يفكر في الغدا ولا العشاء، يدير حاجه يتغداو منها. انا ولادي اصلا ما ياكلوش بزاف ويبقى للعشاء اللي حاب يزيد ياكل زيد عليها سلطه ولا حاجه وخلاص. هكذا البنات دوك نكمل نحط الجبن تاعي كامل ونخليه نخرج الدجاج راهو في الفرن وندخل الكراتان تاعنا ونرجع لكم على التقديم ان شاء الله. جربوا الفكره تاعي اللي مازال ما فكرتش واش راح طيب الغدا اليوم، ان شاء الله نكون فدتكم بالفكره البسيطه تاعي ان شاء الله. خليكم معنا للاخر. الفرماج كامل الجبن كما قلت لكم اختياري فقط، ممكن تستغني على الجبن، البيشاميل وحده كافي. ويكون هذا غطاء غذاء يعني يعني كامل، فيه بروتين حليب وفيه زبده فيه الاجبان فيه الخضار، وان شاء الله يكافي مع شويه هذوك الدبابيس تاع الفراخ. ونرجع لكم ان شاء الله نحطو على 200 درجه نشعل عليه فقط من تحت. ومن بعد كي يطيب هو اصلا كل شيء طيب غير باش يعني يدخلوا طياب اكثر. وندير له الكراتيني من الفوق نزيد نشعل عليه شويه 5 دقائق ونطفي عليه وعاد التقديم ان شاء الله. بعد ما حطيت الكراتان تاعي بالبيشاميل تاع الكوسه والبطاطس يطيب. شوفوا البنات بعد اكثر من ساعه من نزول الثلوج راكم تشوفوا الفرق. في اول الفيديو كان الثلج راهو قليل، الان ما شاء الله شوفوا الثلج راهو يعني مش نقول لكم الدنيا مغطيه. رغم ان احنا في المدن من المفروض ما الثلج يعني ما يمسكش في الارض كثير كما قال لي ولدي علاه ما يمسكش، لكن شوفوا على الشجر شوفوا نقلب ندير لكم شويه الزوم. الدنيا راهي بيضه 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 بيضه. اول عاصفه ثلجيه من يوم ما جبت مريومه من 3 سنين بالضبط. اول عاصفه كان في شهر 2 الصراحه من 2018. المهم هذه هي حطيت الكراتان تاعي يطيب. ودوك نشوفوا الغداء تاعنا في البريده ونخليكم معنا ومكملين مع بعض الروتين. فقط حبيت نوريكم الدجاج تاعي كنت مغطيته من الفوق ما حطيتلوش حتى ماء ولا اي شيء. شوفوا داك الصوص كيفاه رجع ما شاء الله. فقط دوك نطفي عليه من التحت ونعاود نشعل شويه وهكذا الدبابيس تاعي تكون واجده ان شاء الله. فقط ما تحطيت له حتى ماء، هو داك الصوص تاعو لوحده. البنات دركا عندي مشريات زوجي جابها تاع الاسبوع تقريبا، يعني الحاجه اللي ناقصاني فقط نجيب. هنا عندي عنب طبعا داك كل شيء خليته هنا في الحوض بس دوك نغسلهم الخضار والفاكهه بالماء الغزير. الماء فقط البنات ما تحطي حتى حاجه. وهنا راح ندير بسبوسه طلبت له يجيب لي كيسين بسبوسه اللي راح نديرها في الطاسه كبيره باورو 80. هذه روعه بسبوسه هذه ننصحكم بها اللي ساكنين هنا. والسوداني او الكاوكاو باش ندير به البسبوسه. اذا عندك اللوز ديري اللوز راح ندير زوج كيسان. وهنايا الخيار هذايا الخيار الصغير تاع مصر راه هنا تقريبا احيانا 3 اورو ونص احيانا 4 اورو احيانا 2 اورو ونص. يكون شويه غالي لكن صراحه احسن من الثاني.
جبنا عصير قوافه وعصير المانجا، هادو عندي شحال ما جبتهمش بأورو 20. طبعا كل حاجه زادت الاسعار. جبت السمنه هذه البقري، طبعا ننصحكم دائما بها، مليحه بزاف كيما السمنه البلدي بالضبط. هاي 4.80 وانا نجيبها صراحه من عند الهندي غير 4.5 لكن هو كي راه عند المصري جابها يعني من المحل باش ما يزيدش يروح المحل ثاني. جبنا العيش تاعنا يعني قدينا تقريبا مش اسبوع لكن تقريبا اسبوع. المهم باش ما نروحوش كثير كيما راكم تشوفوا عاصفه الثلج هذه، مش كل مره نخرجوا وندخلوا. هنا شويه اليوسفندي والتفاح، ولادي ياكلوا غير يوسفندي او الكليمونتين في هذا البرد يحبوه بزاف. وهنا عندي طعميه. المهم وهنا المخلل تاعي والزيتون، كل شيء هذا دوك ننظفوه ونوريه لكم نحطوه على جنب. طبعا هادو نمسح من الاكياس كيما نمسحهم بشويه يكون شيفون معايا شويه كلور او جافيل، بصح على المسح على العلب كيما هادو نمسحهم ونزيد نغسلهم بالماء. نمسح بالجافيل او بالماء، لكن الخضر والفاكهه طبعا غير بالماء البنات. يلا نروح نكمل دوك نغسل هذا الشيء كامل ونرجع لكم. هاي الطاوله تاعنا وغداءنا اللي درتو معاكم. هاي دابا بيس تاع الفراخ، شوفوا كيفاش جات محمره ما شاء الله. كيما تشوفوا عندها الصوص هذيك من تحت اصلا ما جاتش ناشفه كيما راكم تشوفوا. والكغاطه تاعي تاع الكوسه والبطاطس بالبيشاميل جا روعه. فقط هو سخون، انا بديت حبيت نقص منه، قلت نستنى شويه يبرد باش يجي متماسك شويه. شوفوا هذاك الكغاتي اللي ماهوش راهو محمر بيان تاع الجبن يعني، والمخلل تاعنا الليمون والخيار عفوا واللفت والجزر والجزر يعني والفلفل الحار وكل شيء والزيتون والعيش نتاعنا. وفضل ونعمه من عند ربي، اكله في البرد وفي الثلج. راكم تشوفوا الثلج، انا فتحت لكم تشوفوا الثلج. في البرد هذا راهي دافيه ومليحه وخفيفه والولاد يحبوها ان شاء الله. وان شاء الله يكون فال علينا مليح هذا الثلج ان شاء الله. وانا رفعت لكم الستار باش تشوفوا الثلج كيف راهو نازل. ويلا نروحوا نتغداو. الف هنا والشيفون. ان شاء الله اديتكم فكره ولو بسيطه واش راح نديروا اليوم، وخليكم مكملين الروتين مع بعض للاخر. بنات هذا وغدانا اليوم في البرد الثلج النازل. درت غراطه او غراطه يعني تاع الكوسه والبطاطس، وحمرت هادو دبابيس تاع الفراخ بطريقه بسيطه ان شاء الله. وهذا كان غدانا اليوم في هذا البرد، ان شاء الله يعجبكم وخليكم معنا. دوك نروح نشوفوا كيف درناه ان شاء الله بطريقه بسيطه يحبوا ولادكم، نحبوا لهم الخضار بطريقه بسيطه. شوفوا الدجاج تاعي كيفاش محمر ما شاء الله. وهذا كان غدانا، وخليكم على التقديم شوفوا الثلج اللي راهو نازل الثلج اليوم ان شاء الله. دوك نروحوا نديروا كيف مع بعض هذا الغداء البسيط ان شاء الله ويعجبكم وتجربوه لولادكم. خليكم معايا للاخر، وروتيننا اليوم كله خير ان شاء الله. بنات راكم تشوفوا كيف الثلج تعمرت الدنيا. ها هنا عندنا في الدخله عندنا في البيت. شوفوا الدنيا راهو يوم الاولاد يحبوا. شوفوا راكم تشوفوا في الاولاد اللي بالبعيد هذوك، هاي نحاول نزوم لكم هذوك اللي هيك اطفال راهم فرحانين راهم يلعبوا في الثلج. صراحه انا ولادي ما خرجوش خلاص، درك احنا يعني دوكا ورا الغداء راهم قاعدين على التلفزيون. سبحان الله الجو كي ينزل الثلج يدفى شويه. هو الثلج هكذا منظره جميل، لكن بعد ما يذوب هذاك الثلج يرجع يتزحلق. هو الصعوبه فيه من بعد يومين ثلاثه كي يحبس ويولي يتزحلق. لكن صراحه عندهم هنايا هذوك كيما نقولوا الشحنه تاع الملح يعديو صراحه، يديروا ساليسمون، يحطوا الملح في الطريق باش العربيات ما تزحلقش والعباد ما تزحلقش. يعني كاين نظام الصراحه. طبعا اولادنا راهم لابسين بيان راهم في الثلج فرحانين. هذاك سي بتي بارك. هنا تاني كاين بارك يعني كل عماره كاين بارك صغير يلعبوا فيه الاولاد. وهذا هو الثلج تاع اليوم. ان شاء الله فال حلو علينا، وان شاء الله فال الخير ان شاء الله في هذا العام. يرفع علينا ربي هذا البلاء والوباء وترجع حياتنا كيما الاول زاهيه واحسن ان شاء الله. بعد ما كملت يومي ودرت الغداء معاكم وتغدينا وغسلنا معنا ولميت هذوك الخضار والفاكهه والمشتريات نتاعي. فيديو المشتريات ان شاء الله ينزل لكم بعد الفيديو هذا ان شاء الله. اللي حاب يستفيد بعض العروض وهذاك الشيء، كاين ناس يحبوا هذا النوع من الفيديوهات باش ما نطولش عليكم. المهم باش ما يطولش الفيديو درت لكم غير روتين والمشتريات في فيديو وحده. كملت غسلت لا كوزينير هذاك اللي كانوا مازلت نركبوه. المهم بقات دبك الكوبايه تاع الشاشه فيها زوجي. لازم باش نرتاح يكون المطبخ تاعي نقي، مسحت الدار كامله الحمد لله. يعني ما نطولش عليكم في الفيديو، نصور كل شيء ان شاء الله. كل مره نحاول ننوع. ودوك كما قلت لكم راح ندير بسبوسه في الاخر. قررت ندير غير كيس واحد تاع بسبوسه نديرها في البلاطو يعني صغير كيما متوسط ماشي صغير. عوض ندير الكبيره خلاص ندير غير واحده متوسطه، لاني يعني عندي حوايج بزاف تكينكيش كيما يقولوا للسهره. سني هذيك راح تكفينا ان شاء الله ويبقى منها. المهم هذا السوداني راح نزين به البسبوسه. هذا السوداني راح نحطوه الكاوكاو تاع السهره هذا ناكلوه. السمنه واش نسحقوا البسبوسه نسحقوا
كيس بسبوسه هذه تاع جوز الهند راهي جاهزه، فقط نزيدوا لها ملعقتين كبار من السمنه البقري هذه تاع فاج دو باغي، راهي هايله. اي سمنه عندك، سمنه بقري، سمنه عاديه او زبده، لكن السمن احسن من الزبده الصراحه، خصوصا هذه. وواحده زبادي طبيعي، هذا ياغورت ناتور طبيعي. وللتزيين نحتاج طبعا سوداني او فستق بندق اللي موجوده عندك. انا اليوم موجوده عندي غير السوداني كاوكاو. وطبعا واش راح نحتاجو تاني؟ نديرو الشربات، نسحقو السكر. شربات الكاس بسبوسه يكون خفيف، كاس سكر على كاس ماء، على عصره نص ليمونه وشويه فانيليا. ودوك نديرو معاكم ان شاء الله. اول حاجه نروح نديرو بسبوسه تاعنا، ما نطولش عليكم، نروح نشوفوا كيف راح نديروها مع بعض. اول حاجه نبداو بها طبعا الخليط تاع البسبوسه. دوك نقول لكم البلا اللي راح ندير فيه، ندهنو بشويه سمنه ونحطها. طبعا نشعل الفرن على 180 درجه كيما هكذا الكيس كامل. واش نزيد له؟ فقط ملعقتين كبار من السمنه، ممكن تكترش بزاف حسب هما هذا الكيس. معليش عفوا انا نحل معكم العلبه اول مره نحلها يعني جديده، لكن السمنه هذه يعني في الحلويات الشرقيه ولا حتى في يعني في المعجنات راهي هايله. طبعا تكون بارد، يعني تكونش بارده، عفوا تكون درجه حراره المطبخ، لكن البرده عندنا هو ثلج. راهي حاجه شوفي غير في المطبخ راهي مثلجه. نحط ملعقه هكذا ونزيد ملعقه ثانيه، زوج معالق تاع سمنه كفايه. المهم هادو كل نخلطهم مع بعض مليح. ندخل السمنه مليح في دقيق البسبوسه ان شاء الله، ونرجع لكم باش نزيد الزبادي باذن الله. خليكم معايا. المهم كيما هكذا ندخلوا السمنه مليح، السمن تاعك تدخليه مليح في السمولينه تاع البسبوسه. طبعا الاكياس اللي تتباع في كل مكان هنايا تختلف يعني الانواع، لكن النوع هذا نحب نستعملو متعوده به مليح. وما فين نجيب معاه ثاني نوعيه تاع مصر من النوعيه ثانيه، الكيس ازرق هكذا تقريبا ثاني مليح. كل مره يعني نبدل الانواع، لكن صراحه كلها يعني الجاهزه هذه احسن ما تعملي بالسمولينه تاع البيت الصراحه، مهما تكون ناجحه تاع البيت، لكن هذه تكون انجح بالكيس. يعني الخلطه الجاهزه هذه كاين يحبوا يزيدوا لها جوز الهند يعني. انا صراحه ما نزيدلهاش هكذا، تجي بنينه، تجي كيما تتباع في الخارج في المحلات. المهم دوكا كي خلطنا هذاك السمنه تاعو ترملت، البسبوسه البنات سر نجاحها ما تتعجنش. دوك ننزل بعلبه الزبادي هذه كما راكم تشوفوا، البسبوسه ما تتعجنش، فقط ترمليها وتجمعيها وتحطيها في البلاطو. اذا عجنتيها راهي تجي ما تجيش معاك طريه وهشه، تجي معاك كما نقولوا ملككه معجنه وما تطيبش مليح وما تجيش يعني بنينه مرمله. السر انها تكون مرمله، ما تكونش البنات يعني ما تعجنيهاش، فقط تجمعيها فقط. المهم ندخل هذا الزبادي في الخلطه هذه، ونروح نجيب البلاطو تاعي، الصينيه اللي حنعمل فيها البسبوسه، ندهنها بشويه سمنه ونرجع نوريها لكم كيفاش نحطها في الصينيه ان شاء الله. هذا هو البلاطو البنات اللي راح نديرو 20 سنتيمتر تقريبا كما تشوفوا. راهو تاع اللي تحت ماهوش عالي بزاف، هي اصلا ما تجيش عاليه. كاين يزيدوا لها البيكين باودر، خميره الحلويات، الصراحه نفضلها كيما هكذا، رغم جربت الثانيه، لكن في المذاق هذه تجي تاع المحلات اللي يعملوها يعني من غير اضافات، يعني فقط تحطي لها السمنه والزبادي تاعك الطبيعي. ممكن في مكان الزبادي تستبدليه الحليب العادي او اللبن، لكن اللبن يعني هو الحليب في مصر، لكن صراحه المذاق بالزبادي تجي احسن. المهم نطرحها هكذا لا باش ما نطولش عليكم ونوريها لكم ان شاء الله. المهم البنات بالامانه شوفوا البلاط تاعي هذا راهو كبير، كنت ندير انا في اصغر منه، هذا قصته لقيتو 30 ماشي 20. دوك واش راح ندير؟ تجي يعني جاي سمكها ماشي عاليه، حبتها انا عاليه. زدت الكيس الثاني، هما عندي زوج كيسان، المفروض كنت ندير معجنه واحده ماشي مشكل، زوج كيسان هذولا، وزيد نفس المقادير. الكيس الثاني نحط واحد زبادي وزوج مغارف تاع سمنه ونخلطها مع هذا الخليط ونعاود نطرحها، احسن باش تجيني عاليه، لان البلاط تاعي راهو كبير. اذا كان 20 سنتيمتر كيس يكفيك، هذه لازم لها زوج كيسين تاع بسبوسه باش تجي عاليه. المهم نفس المقادير، نحط السمنه الاول ونخلطها مع السمين تاع البسبوسه، ونزيد الصراحه هذه الصينيه اول مره ندير فيها البسبوسه، هذيك ما قدرتش نعرف المقادير، لكن الكيس تاع البسبوسه عاوز له كيس عفوا زوج مغارف تاع سمنه وواحده زبادي، هذا المقدار تاع كيس واحد. كيسين ضعفوا زوج زبادي واش ثاني زوج مغارف سمنه. المهم نخلط السمنه هذه مليح مع الدقيق هذا تاع البسبوسه، ونزيد لها زبادي، ونرجع ان شاء الله نطرحها كامله في البلاطو الكبير هذاك ان شاء الله.
هكذا البنات. دوك خلاص شوفوا هو كيس ونص يكفي، ممكن كيس ثاني هزالك تجيك غير هابطه. انا حبيتها تجي عاليه والكعبه تملى العين، يعني ياكل حتى يشبع كما يقولوا. المهم هكذا تطرحها فقط كما قلت لكم، ما تعجنيهاش بزاف لانها لو عجنتيها ما تطيبش منك وتجيك معجنه من الداخل. ودوك نقسمها ونحط لها الكاوكاو او السوداني ونرجع لكم ان شاء الله. ومن بعد نقسمها فقط كيما هكذا، نديرها مربعات. الشكل طبعا ديري كيما تحبي، لكن هو البسبوسه تجي مربعات كيما هكا مستطيلات يعني. والتزيين يبقى كيما قلت لكم اختياري، تحطي المكسرات اللي موجوده عندك. انا اليوم نديرها غير بالكاوكاو السوداني يعني. وهذه هي البنات، والفرن راهو مشعل عليه 180 درجه. بقيت غادي نحط لها الكاوكاو السوداني وخلاص تكون جاهزه باذن الله. هكذا البنات البسبوسه تاعي راهي واجده. نروح نوجد الشربات باش يبرد، لازم تكون بسبوسه سخونه وشربات بارد او العكس، باش ما يكونوش زوج سخان زوج باردين باش تشرب مليح البسبوسه تاعك. المهم دوك ندخلها على 180 درجه. كثرت لها الكاوكاو والسوداني، الولاد يحبوها بالسوداني كثير. انت تعملي كميه كيما تحبي، زينيها كيما تحبي، وكطيب نوريها لكم ان شاء الله. البنات كاس سكر وكاس ماء كيغلاو، نزيد لهم عصره تاع نص ليمونه وشويه فانيليا ونخليهم طبعا كيما قلت لكم، يا اما البسبوسه نخليها تبرد وندير الشربات ونحط عليها الشربات سخون او العكس. المهم نرجع لكم على التقديم ان شاء الله مع البسبوسه تاعنا. وهكذا كملنا الروتين اليوم تاع النهار، ونشوفكم كي البسبوسه واجده ان شاء الله. بعد البنات ننزل بعصره تاع نص ليمونه كيما قلت لكم. فوالا ممكن ترمي ليمونه في داخلها يعني كيما هكذا، وتخليها تزيد تغلى شويه، ومن بعد تطفي عليها ان شاء الله ودير الشربات تاعنا يكون واجد ان شاء الله. هذه سهرتنا ان شاء الله اليوم. البسبوسه اللي درتها معاكم، شوفوا البنات قطعتها باش تشوفوا كيف تجي من الداخل ما شاء الله مرمله وناجحه مليون بالمية. هكذا تاع المحلات وانجح كمان من تاع المحلات. جربوها بطريقتي ان شاء الله تعجبكم بزاف بزاف بزاف. وهذا هو طيابها مليح بزاف يعني محمره لون ذهبي. دوك نقسمها معاكم تشوفوها. مريم ندير في هابي بيرثداي. استنى هنا كاين السوداني. شوفوا البنات ما شاء الله مرمله مشربه غير مليح مليح مليح، تستاهل بؤكم كما يقولوا. المهم ان شاء الله تجربوها بطريقتي وتعجبكم باذن الله. شوفوا كيف راهي مرمله ويعني متماسكه تاني، راهي طيابها جاي ما شاء الله من ناحيتين. هذه هي واللبن تاعنا والسودانيه والكاوكاو والمشاريب وفضل والفواكه وما فضلوا نعمه من عند ربي والشاي تاعنا. تفضلوا البنات. المهم ان شاء الله يكون الروتين تاع اليوم عجبكم ان شاء الله، وتشجعتوا وعملتوا ولو حاجه منه باذن الله. ونشوفكم ان شاء الله يكون دائما خفيفه وظريفه عليكم. نشوفكم في فيديو جديد روتين جديد ان شاء الله من قناتنا، ونخليكم في رعايه الله وحفظه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.